وحدين. اي اسلموا هالايدين ابو سمرة. صحة وانا شرف. نشوف صب. بعدين بدي اسالك سؤال، يعني هيك اذا ما بتتضايق. اساله قوي قلبك، قول. هلا الحجي من زمان وضعه هيك؟ قصدك اعمى؟ ايه. لا مو من زمان، بس السكري تم يرتفع معه، تم يرتفع معه حتى اكل له نظر واكل. يا حرام، الله يشفيه يا رب. وما عنده اولاد هيك يسندوه؟ لكن عنده شاب وبنت، بس راسهم بالجامعة وما لهم شغل ابوه. ايوه. وانت من زمان بتشتغل عنده؟ إيه، من شي 10 سنين واكثر. انا ماسك له كل رزقه وداير بالي على مصاريه وعلى رزقه وعلى محلاته. هو ليش يعني الحجي في عنده مصالح وشغل واشغال وارزاق يعني غير هذا المعمل؟ طبعا عنده كثير شغلات، عنده محل اواعي، عنده سوبر ماركت، حتى كل يوم نطلع من هون وبروح انا وياه على المحلات، بنجرد الغلة وبنصفي الحسابات وبروح بوصله لقدام بيته وبتيسر. هذا كله من مصاري ابي يا ابن الحرام. شو ابو سمرة؟ وين صافي؟ ها ما في شيء. لا بس كنت عم اقول لحالي انه اذا المسا بتاخذوني معكم هيك بتعلموني المصلحة، لانه عم اقول انه يعني الشهادة والجامعة يعني ما حطعميني خبز. اي مو شكلها تطعميك خبز، ليك اصحابين شهادات الجامعة ملحوشين بالشوارع لحش وما حدا عم يقرب عليه. هو بالاصل بالبلد ما في شغل، كيف هلا؟ وانك تروح معنا ما بعرف، بدك تروح تسال الحجي. ايوه وانا كمان هلا يعني بستاذنه وبشوف. وانا ما بظن انه يمانع، لانك شاب قبضاي وشغيل، وهو دائما بيقول عنك انك قد المسؤولية. والله الحجي ما في منه، الله يطولنا بعمره. مفضل علي وعلى اهلي ومكتر.